عايز اقول لك ان انت لما تخلص الامتحانات بتاعتك لازم تبدا في المعادله على طول. طب ليه؟ لان المعادله صعبه جدا، مش سهله زي ما انت متخيل. المعادله منهجها كبير والفتره بتاعتها قليله جدا، الفتره بتاعتها 3 شهور بس. فانت المفروض لما تخلص امتحاناتك تبدا في المعادله على طول. ليه؟ علشان خاطر ما تغلطش غلطه دفعه 2024. بمعنى ان كان في طلبه كتيره جدا كانت جايبه 97% و96%، الطلبه دي كلها ما دخلتش كليه التجاره ودخلت للاسف الشديد معهد فن تجاري، واللي دخل معاهد خاصه بيدفع في السنه 15 و20 الف جنيه. عايز اقول لك كمان ان السنه اللي فاتت كان في طلبه كانت جايبه 70%. انت متخيل؟ طالب كان جايب 70% عمل معادله تعب واشتغل على نفسه اكتر دخل كليه التجاره، اللي جايب 97% ما دخلش كليه التجاره. طب ده ليه؟ علشان خاطر احنا نصحنا كتير طلبه السنه اللي فاتت ومحدش سمع كلامنا. فانت دلوقتي عايز تدخل كليه لازم تمسك العصايه من النص، تمسك العصايه من ناحيه المعادله ومن ناحيه التنسيق.